تقرا كتاب غادي تزيد عندك، غادي تشوف فيديو غادي تزيد عندك، وغادي كتزيد المعرفه ديالك. سمعتينا شنو قلت؟ كتزيد المعرفه ديالك، كيتزاد داكشي اللي كتعرف. ولكن داكشي اللي كتعرف ما عنده حتى قيمه الا ما تحطش في ارض الواقع. خصك تطبقو في ارض الواقع، خصك تخدم به. ما خدمتيش به ما غادي يعطيك حتى شي حاجه، بحال شي واحد عنده شي سلاح وما خدامش به. تخيل معايا مشيتي شريتي احسن كور اللي تيعلمك دير الاعلانات ديال فيسبوك، وليتي فاهم الاعلانات تاع فيسبوك، وليتي المعرفه ديالك ولات مزيانه، ولكن ما مشيتيش طبقتيه. بيان سور ما غادي تبدل حتى شي حاجه في حياتك، وتبقى انت هو انت، وحتى حاجه ما تبدل. ديك المعرفه اللي عندك راهي معرفه نظريه، ملي غادي تجي تبغي تطبقها في الاعلانات ديال فيسبوك في الواقع، تلقى بزاف المشاكل وبزاف ديال الصداعات. وكتحط الكارطه ديالك في فيسبوك غادي تسد ليك، وخصك تصيفط لهم من الاولى، تبدا العراقل. ومن ورا ما تصيفط لهم عاوتاني يعاودوا يحلوا لك الكونت، وتبدا دير الاشهارات عاوتاني يعاود يتسد. هاكا تكون البدايات. بزاف ديال الدراري فهمتي ما تيكونش واجد لهاد البدايات هادو، ما تيكونش واجد للواقع. الواقع صعيب. مي هاك عاود تصيفط لهم لاكارت ديالك، وتصيفط لهم المسائل ديالك، وتفسر لهم البيزنس ديالك، وتقول لهم راه لا راه ما رتكتش غدا، يعاودوا يطلقوا لك عاوتاني وغادا. الناس ما كتكونش واجده لهادشي، ديما كتكون واجده لديك الطريقه مسرحه والامور مقاده والطريقه تبقى غاده. والجميل في هادشي والعادل في هادشي واللي ما يخليش اللي يبقى فيك الحال يعني عادي، هو ان راه كاع المبتدئين كيدوزوا من نفس الحاجه. يعني راه كاع اللي كيجي كيبغي يبدا كيدوز من نفس المشاكل، من نفس سميتو، حتى كتفوت واحد الوقيته عاد صاير الامور كتيسر. كيعنيش ان غادي توصل لواحد المستوى هادي سالي والمشاكل ديما ما حدنا الحمد لله عايشين في الكره الارضيه الا والمشاكل نازلين علينا، ولكن الحمد لله انهم نازلين علينا كاملين، والمعلم هو اللي كيتقاتل مع المشاكل ديالو. تسالي المشاكل في الاعلانات يجيو المشاكل السطور، ستوك، الديوانه ساليتي المشاكل ديال الديوانه والستوك، حضر الستوك، تقلتي بخير، تتلقى عاوتاني داك البلاتفورم اللي كتستعملوا باش كتصلوا بعباد الله ديال السي ار ام ديال باش كديروا جيستيون ديال لي كليون ديالكم، طرا فيها شي مشكل عاوتاني. البارتنر ديالكم وعدك بشي هضره وبالله غادي يدوز لك شي سلعه في شي تاريخ فلاني، وباللي الا درتي كدا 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 غادي يدوز لك قدا ما بقاش دوزه. المهم شوف، ديما كاين المشاكل، عمر المشاكل كتسالي، وهذيك هي الحلاوه فهمتي، هذيك هي الحلاوه ديال الحياه. ولكن نقول لك حاجه واحده اللي كتخليك يعني تتجاوز هاد المشاكل هادو، هو تكون اقل مسؤوليه. فهمتي على حقيقه ملي كتكون هاز واحد المسؤوليه كبيره اكثر منك، تتولي انت كتبع الحياه ماشي كتجر الحياه لجهتك. تقدر ما تفهمش هاد الهضره اللي قلت، ولكن غادي نفسرها لك بجوج ديال الناس. واحد خدام ب 4000 درهم والاخر خدام ب 4000 درهم، يعني هذا كيشد 4000 درهم ديالو كامله كيصرفها في الشهر وكيعيش بها. المهم حتى واحد ما تابعو، حتى واحد ما كيتسالو شي حاجه. الاخر عنده 4000 درهم حتى هو، الاخر عنده 4000 درهم ولكن عنده واحد الكريدي ديال واحد الدار، وعنده واحد الكريدي ديال واحد الطوموبيل. كي تيشقر ليه من داك الصالير، تيدي ليه النص تقريبا، وكيعاني. فهمتي يعني ديال ولا بد خصو يخدم ولا بد خصو يتقاتل. هادي جوج ديال الناس محطوطين في نفس الظروف، ولكن هذا اختار انه يهز شي مسؤوليات، الاخر ما بغاش ديك المسؤوليه. كون متاكد باللي خونا اللي ما عندوش المسؤوليات كيقدر يتحرك سرع من خونا اللي عنده المسؤوليات، ويخاطر اكثر من خونا اللي عنده المسؤوليات. وسطر على ديك كلمه يخاطر، لان في المخاطره فين كاين الربح. مور ريسك مور بروفيت. كلما كان الريسك عالي كلما كان البروفيت عالي. والناس كتهرب من الريسك، والريسك هو فين كاين الربح. فين كاين المخاطره كاين الربح. وكلشي كيحلم يولي اونتربرونور، وكلشي كيولي تيحلم يدير مقاول، وكلشي كيحلم يدير الفلوس. واللي ما عارفينش ولا مشيتي كتبتي اونتربرونور في جوجل ولا قلبتي على التعريف ديالها في اي انسيكلوبيدي، غتلقى بلي التعريف ديال اونتربرونور هو، غادي تلقى التعريف هو واحد الشخص كيقوم باداره المخاطر. هذا هو التعريف الوحيد اللي كاين. يعني واحد الشخص شوف، هذه هي لونتربرونوريا ديال الصراحه. ما تحاولش تصنع شي حاجه، هي حنا كنجيريو الريسك صافي. يعني ما يمكنش انت تكون كتهرب من المخاطره والريسك، كتهرب من الريسك وفي نفس الوقت باغي تكون مقاول اونتربرونور. مستحيل. يعني بحال اللي قلتي هي جات في الشرق وانت غادي في الغرب، لا راك ما غاديش في نفس السطر. انت ما خسرتي والو، غادي تمشي لجوجل غتكتب اونتربرونور، غتكتبها تمايا، قرا التعريف ديالها، قرا التعريف فهمتي، حاول تدخل شي 3 4 ديال المواقع، قرا التعريف فهمتي، يعني باش تعرف راه المخاطره شي حاجه اساسيه. نرجعوا للمثال ديالنا، الناس اللي كيشد 4000 و4000 درهم، هذا عنده 4000 درهم كامله ما عنده حتى التيزه، ما تبان ليه شي فرصه غادي يخاطر، غادي يتلع. هذا ما يقدرش يخاطر، لان البنكه كتسنى يجي يخلص لها الدار والطوموبيله اللي كان خدا، خاصو يبقى في نفس البلاصه. سورتو الانسان في العشرينات ديالو يستغلو، يكون عالي المخاطره جدا، ما عندك ما تخسر اصاحبي، خاطر مع راسك فهمتي،
وما ديرش التزامات. ما عندك ما دير لا بدار لا بطوموبيله، بالعكس فهمتي هذه الفرصه باش تبني حياتك، هذه هي الفرصه باش تخاطر. ما غاديش تطمع في دار وطوموبيله صغيره، غادي تخاطر وغادي تدخل في شي حاجه هاي ريسك فهمتي. وماشي مشكل حتى شي حاجه ما عندكش شي التزام، ما غاديش تموت لا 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 لا, لا فشل داكشي اللي كدير. وفي نفس الوقيته لا نجح داكشي اللي كدير، غادي دير احسن دار وغادي دير احسن طوموبيل وغادي تعيش احسن حياه فهمتي. يعني الواحد تيبان ليا من ديك الفتره ديال العشرينات كامله حتى ل 32 ماكسيموم 36 عام اضراب عفاط. هذا المثال هذا ديال 4000 درهم مع 4000 درهم على حقاش جوج الناس كنعرفهم، هادو جوج ديال الدراري خدامين كورتي في الديوانه فهمتي. كورتي يعني داك اللي كتعطاه ملف وكيمشي كيجري عليه في الديوانه باش يخرج السلعه في الاخر. هادو جوج ديال الناس. اما الجوج ديال الناس واحد مشى بعيد والو، كان كيشد الصالير ديالو كيخدم مزيان ضحك مع عباد الله ناشط. الاخر كيبدا خدام مشى خدا كريدي ديال الطوموبيله وكريدي ديال الدار وبقى سارح معاه. نهار شافهم واحد السيد جا عندهم قال لهم نتوما كتقاتلوا تبارك الله، انا راه باغي ندير واحد الشركه نفس الخدمه اللي كتخدموها وندير لكم كاع بورسونتاج على كل دوسي كتخدموه، تولي تخلصوا الصالير بلس بورسونتاج على كل دوسي كتخدموه. خونا اللي ما عنده حتى شي التزام قال له اوكي ومشى تلاح معاه. خونا اللي عنده الالتزام قال ليه انت الله شركه جديده تقدر تفشل، انا كتسناني البنكه، كتسنى الخلاص ديال الطوموبيل، كتسنى الخلاص ديال الدار. مشكله الالتزامات. الفرق فين كاين؟ في المخاطره. واحد قدر يخاطر واحد ما قدرش يخاطر. اللي قدر يخاطر فهمتي جمع واحد البركه الفلوس مع داك السيد، دار واحد البركه ديال الفلوس ولا تيمشي على برا كيجيب طوموبيله كيديوانيها تيبيعها في المغرب. صايب بقى غادي في طوموبيلات ثم طوموبيلات ثم طوموبيلات ثم جوج ثم ثلاثه ثم بداو تيثيقوا فيه عباد الله ولا كيدير 4 5 6. واحد الوقيته ولا دابا كراج ديال الطوموبيلات فهمتي يجيب ديواني بيع ومشى بعيد بزاف. مشى بعيد بزاف. دابا فهمتي دابا ولاو دي ريستورون سناكات وطاكوسات وغادي السيد ساعه. على حقيقتاش ما كاينش ديال شي التزام تافه في الحياه، تيدير التزامات عامره وكان واجب باش يخاطر. وكلما كنتي اقل التزاما في الحياه وتا واحد ما كيتسالك شي حاجه، لا بانكه كتسالك لا خونا كيتسالك، ما هاش شي مسؤوليه فوق ظهرك، كلما كنتي كتحرك بالزربه وهانيه تخاطر. وكلما كنتي عالي تخاطر كتربح اكثر. راه كتولي صعيب تخاطر الا كانوا عندك الالتزامات. كيفاش البنكه كتسنى وانت غادي تخاطر؟ المراه كتسنى صاحبي وانت غادي تخاطر، وليدات كيتسنى وانت غادي تخاطر. ما يمكنش صاحبي، صعيبه. كاين الناس كيديروها ولكن اخويا صعيبه. انا والله ما نديرها، والله قسما بالله ما نديرها. كيبقى فيا الحال ملي كنشوف الدراري في العشرينات ديالهم باقي ما عنده لا حماره لا طياره يخاف عليها، وقال لك ما باش يخاطر وكيقلب على شي حاجه اللي ما فيهاش الريسك. لا سيدي دابا هادي هي الوقيته ديال الريسك، ومور ريسك مور بروفيت سمان. نرجع لواحد الحاجه مهمه باش ما نخليوش هاد الكلمه ديال المخاطره سارحه. ديما كون قانوني. تقدر دير شي حوايج غلط ولكن كون قانوني. كاين واحد خونا كيبيع الشراب ولكن عنده رخصه، قانوني. الهضره هادي قلتها لان نبهني الدري الصديق ديالي بحال دابا صيفط لي ميساج قال لي خاي السيمو راه الهضره ديالك راه يقدروا يفهموها شي ناس غلط، يقدر يفهمها هاي ريسك كنمشي نبيع الحشيش. لا خويا ماشي قانوني. في حياتك ديما رد البال تكون قانوني، لان القانون غادي يمحنك الصا. قبل ما دير شي حاجه سول مزيان واش هادشي اللي كدير ولا باغي دير، سي ميو باغي دير قبل ما دير واش قانوني ولا غير قانوني. لان راه الغير قانوني راه تمشي للحبس، ماشي تخسر هي فلوسك، تخسر فلوسك وحياتك. واغلى حاجه تخسر في هذه الحياه هذه هي الحريه ديالك. يعني ديما لعب على قانوني، ما ندخلش معك في اخلاقي غير اخلاقي حلال حرام فهمتي. ما يكون قانوني، رد البال مع قانوني وسطر عليها مزيان 10 سطور. اخوان اللي متابعيني من شحال هادي تيشوفوا كانوا يشوفوا شي ستوريات ديال انا مشيت عند المحامي ديالنا في تايلاند، انا جيت عند المحامي، كلفت المحامي ديال كذا كذا كذا. هاد الستوريات هادو ما عرفتش تلقاهم، يقدر في اليوتيوب تلقاهم فهمتي، راه ديال شحال هادي قدام. يقدر لك كتبتي سيمو لايف المارشميلو غادي تلقى يقدر هذاك النهار فاش درت الستوري ديال كندوي على واحد التجربه سميتها المارشميلو. هي فاش كنت هي ديك الساعه فاش كنت طالع في شي وراق وشي صداعات عند المحامي. هي المارشميلو ولكن فهمتي كتبها بالعربيه المارشميلو فهمتي. هادي تلقى جوج فيديوهات، تلقى ديال واحد الفيديو سميتو الدحيح حتى هو كنصحك تفرج فيه. واصلا انا في داك الفيديو ديالي كندوي على ديك التجربه، تندوي على الفيديو ديال الدحيح والفيديو ديال الدحيح كيدوي على ديك التجربه.
المهم خلاصه القول الصاد، خصك ترد البال مع الجانب القانوني، فهمتي، على حقيقه تما حياتك. يعني هذا الشيء، هاد الهضره كامله جبدناها بسبب هذاك الميساج ديال الصديق ديالي ديال رد بالك، راه الهضره ديالك يقدر تفهم غلط، يقدر يتفهم انه مور ريسك، يعني مخاطره عاليه الحشيش. لا، على حقيقه كيتعرضوا علينا فرص ملي كتولي كدير بيزنس كبير، كيتعرضوا عليك فرص، فهمتي، ديال تربح فيهم كثر ولكن تخالف القانون. مثلا انت تبغي تامبورتي شي حاجه على برا، خصها بضع تراخيص، بيان سور خصها شي تراخيص سور خاصين. كاين اللي تيجي تيقول لي شوف اخونا انا غادي ندخل لك ديك السلعه ديالك مهربه، ما تخصك لا تراخيص لا جوج لا ثلاثه، حتى تجي حتى لعندك. اوكي مزيان، ها هي دخلات، ولكن الا حصلات ها شي واحد استعملها ودات به لواحد الضرر وانا مدخلها بلا تراخيص، فهمتي، ما كاينش باش تحمي راسك الصاد. خاص ديما ترد بالك مع القانون، خلاصه القول خاص ترد بالك مع القانون، والقانون ما يضحكش، فهمتي، يقدر يرعفك كاع داكشي اللي جمعتي، داكشي اللي درتي فواحد المده طويله يقدر يمشي في ليله واحده، ليله واحده الا خالفتي القانون، فهمتي. راه كاين جوج الناس كيبيعوا الشراب، واحد كيشدوه البوليس كيغبروه تضيع حياته كامله، والاخر راه كيبيع وتيبقى يبيع وتيبيع 100 عام الجاي، يمكنش لا يوقف. ان الفرق ما بين هذا وهذا هو هذا عنده ترخيص وتمريسبكتي القانون وكيحترم القانون، وهذا ما كيحترمش القانون كيتسمى قراب، وهذا تيحترم القانون وكيتسمى بيزنس مان، وهذا هو الفرق.